الاخ مجوجه. اهلا اهلا. شتي كون عرفت راسي بدي نتلاقى معاك في هاد الفاكو كون مشيت على رجليا. هاي هاي هاي، وزاد انت بالكارو تتكيف مع راسك هنا في ال train، راه ممنوع الكارو في ال train. اولا ال train راه واقف، وثانيا الباب راه محلول. هاكا اسيدي كتعجبونا بعدا بالكرافات الباش. سمح لي نقدم لك نفسي. لا ما تقدم لي راسك، سير قدموا الجمر في الراس شي شوطو مزيان. الله السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا خويا البلاصة. تفضل. الله سعيد، شوف البليزه قداش عندهم. واش كنت نشوفها في الفلام تيديروا فيها المكحل. ويلي المكحل، واش مخليني يطلع انا في الدرع؟ وما كنتي شغلك يطلع حتى المدفع شغل هذا. لا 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 المدفع هذا خويا نبدلو البصل. ما جنبتوش انا غادي نعس عليه، يمني بيح اللي جبدا نتلاح عليه. الاخ الصياد ياك. انا ملي كنت صغير كنت نصيد ذاك الجانكا هذاك كندير فيه. وانت تصيد الجاوش؟ الجاوش. الاخ اش فهاد الشي بهاد البليده؟ هذه آلة ديال الموسيقى ديالي. ولا كاينه شي آلة الموسيقى قد هكا؟ ومالها؟ هذا راه ساكسوفون، آلة ديال النفخ راه تكون كبير. سعيد كيفاش آلة النفخ؟ آلة النفخ زعما بحال داكشي تيصوتو بحال الغيطة والنفار. دير لنا شي حاجة نسمعوها. سعيد شتي كان عندك حناك النفيخ؟ راه داير اللحية مغطية الحناك. ولكن تخصنا الرقاصة. الأخ فنان. شوية تنحاول. يلا بادي. وفين غادي بالسلامة؟ غادي نمشي للرباط نشارك في واحد المسابقة. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر. اللهم امين. ادعيو معايا. لا لا ان شاء الله. ما غيمشي حتى غيديها ان شاء الله. الا ديتها نتهلا فيكم كاملين. حبيبي ديالي. عيط لوحو في هذا الصندوق اللي عجب لي هنا. وشوفي عاوتاني عيطي على امك، قولي لها راه تلاقينا مع واحد السيد ديال الصنفين. الله، خصني نقولها ليها. بيعي الحاجة اللي بينا نديروها، قوليها لها. والله الا عرفتي. قولي ما كتعرفش دير هذاك الشيء ديال الاخر، ذاك هو مع لوكرا. عزيز عليك الموسيقى الخارج انت. ويلي سعيد، عمرك ما قلتي لي كتعرف هاد الغنى. مالي. كتعرف ليه؟ يا ما واش تعرف. مولف تيخرج. الوراق الله يخليكم، واللي غادي لوجده يبدل ال train فاس. حنا نيت نعمس، ياك نعمس بني غادي يوصل فاس، غادي يقولوها في البوق، ياك؟ ايوا غير رد البال، الا ما رديتيش البال راه غادي تصدق في طنجه. شكرا سيدي، السلام عليكم. انا غادي نعس واحد شويه، فاش بان لكم البحر عافاك فيقوني. سعيد نوض نوض. غدا موجود؟ اش من غدا؟ نوض سعيد، راه جاني الجوع. ياك الجوع؟ راه السكرة هو اللي جبتي فيه الماكلة وديريه. سعيد نقول لك واحد الحاجة وما تخاصمش عليا. لا انا ما نخاصم عليك شيء. شتي هذاك ال sac اللي كلت فيه الماكلة نسيتو في الطاكسي. ما عندي ما نتسالك، اعتمدنا عليك في السفر بكري. واش ندير؟ عرفتي اش ديري؟ دابا رمضان تيتسالك تيتسالك، صومي اليوم حيديه من الكريدي. وإلا جاب الله عيطتي على امك عاودي لها قضية ال sac، بحال كيف تعاودي لها الطاقية. الاخ بيتي سريعة. صايمه. سعيد اش غادي نديرو من السعديه؟ ونديو لها شوية ديال الحوت ولا غادي يموت في الطريق. سعيد الله يهديك، راه خص شي حاجة كبيرة وباينه وعاطيه العين. ايوا حاجة كبيرة وعاطيه العين هي نديو لها شي ماريو. كتفل عليا سعيد، واش الماريو غادي نديوه من السعيديه حتى لمراكش؟ اها تتحماق عليا دابا ولا شنو؟ اسمع سفيان، قول ليهم رانا ما تنحملوش وما تسطاش عليا. شنو اللي ما كتحملوش؟ ممكن الانسة كتهضر على كسكسو. حرام عليك يا سعيد، واش دابا كسكسو حنا لقيناه؟ اها وقول لهم يردوا لي خاتمو دابا. شكون هو اللي ردوا لي خاتمو؟ كسكسو. واش كاين شي واحد تيتزوج شي واحد ما عندوش شخصية؟ وحد ما فيهم موافق من هادشي. وراه سالينا قبل ما نبداو، قول لهم هاد الهضرة وسالينا صافي بسلامه تلاح. والله حرام على راسك. الاخ عندك شي ستيلو نعمر هاد الشبكة؟ ها الاخ. الاخت اش بغيتي يجي شبكة؟ ها اش بغيتي تعمر؟ واش انت بغيتي داك شوية ديال الضو اللي بقى عندك بغيتي تطفيه؟ هاك عطية مسكين بقى فينا كاع. شحال القناطر، شوف شحال القنطرة، قنطرة فوق قنطرة يا اختي. يا شتي كون ما هذاك السيد اللي قال لنا الا وصلتوا لفاس بدلو كون دابا راه حنا في طنجه يا العالية. طنجه يا العالية. انا يسحب لي مزوجه الراجل جاي له شايف الدنيا. ساعة انت انا بنو بطوطة. شوفي غادي نخرج دابا نمشي ندبروا شي ما يتكل، وانت قابلي معاك هاد البويز. سعيد تخليني بوحديتي هنا؟ لا خويا رجلي على رجلك. امال انا بغيت نمشي نقعد 6 ايام 10 دقائق نمشي نتقدى ونرجع. اش بغيتي تاكلي؟ شوف لقيتي لي شي طاجين ديال الكفتة بالبيض، لقيتي شي عنب شرينا شي كيلو كفته بالبيض. لا غادي نجيب لك السفه بالقرفه، وانا اللي مكلخ اللي تنتشاور معاك. سعيد لا تعطلتي اش ندير؟ الا ما رجعتش. خذي ال train اللي جاي دابا غادي لمراكش ونتلاقاو تما. غادي نبقى نعينك هنا حتى ترجع. سعيد عندك تنسى الحار. انا ميمتي. لا يا ميمتي الجو غزال، حنا فاس. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، شي محل تبيع الماكلة هنايا؟ بغيتي تشري الدوبيت ولا تبيعو؟ لا بغيت انا شي محل فين تتباع الماكلة. بغيتي تاكل. مرحبا مرحبا بمدينة فاس. مرحبا بك عند مولاي كريس. ولا بغيتي حتى مولاي يعقوب وسيدي حرازم، راه عندي ال clients والله تنتهلا فيك. واخا واخا. الشريف شوف ليا، بغيتي تاكل؟ انا بغيت الماكلة. وياه ما قلنا عيب. شد مني هذا. اش بغيت؟ منك علاش؟ هادو العزازم، هادي هي العواشر وهادي هي المناسبة. علاش بيتهم؟ علاش بيت العزافات؟ علاش بيتهم؟ العزازم اصاحبي العواشر، لا بغيتي تعزب دارك. واش انا دابا تنقول لك غادي نسافر قبل الطريق لوجده وتنقلب على شي مول الماكلة نقول لك عطاكم لا بيدي. واخا بشحال تيديروا هاد العزافات؟ انت رخاصين اسيدي، ها 30 درهم. لا غلا عليك يا مسكين، هاد الصناعة التقليدية، طويلة ولا قصيرة؟ راه هادي نيت. ها هي زوينة. شحال تدير هادي؟ 30 درهم. يلا انا بسم الله، ها 30 درهم. وهادي 20 درهم. والله خف الله يجعل البركة. الشريف اشوف، ها الاسطورة هنا، والله الا الماكلة مزيان. سير تاكل، سير تاكل. زيد مني شي وحده، ها عطيها لنسيبتك. ها اش ويلي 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 على مرتي ولا تتسعى الماكلة في ال train. اويلي انا سعيد غادي نسعى. واش طاح عليك من السما؟ هادي راه الماكلة ديالنا اللي جبنا معنا في الطريق. يا قلت لي خليتها في التاكسي. لا لقيت راسي جمعتها وسط الحوايج ونسيتها. هاكاك. واش ياك ما قطرات لينا على الحوايج ولا شي حاجة؟ لا لا انا كنت ملويها مزيان. هاك دق دق. بسم الله. سعيد شنو هادشي جبتي؟ هذا هو ال cadeau اللي غادي نديو للوالده عندك. ها هو cadeau طويل. ويلي واش حنا غادي نمشيو هازين عزافه في ال train؟ ايه عندك الحق. عرفتي اش غادي نديرو؟ غادي نرميو هاد العصا وغادي نحتفظوا بالشطابه حتى لمراكش نعاودو نشريو عصا اخرى، صافي؟ ونطلو في ماماك. هاك هاك كل كولي انتيا، كولي انتيا بارك. زين شوف واحد السيدة حامله وهزه معها السكر متقله، دابا يخسر لها بنادم. باينة هزه التوام. السلام عليكم. وعليكم السلام. عفك لا لا ما تعاونيني. اش غادي نعاونها؟ واقيلا بغات تولد. على بالي انا قابله. تحلي لي عفك العقدة. واخا يمكن دايرة تهز بها الثقالات كرشها. هذيك هذيك هذيك. بارك الله فيك. يلا صغرتي، انا مرا بدات كتولد صغرتي. هزه ماريوت الحوايج في كرشها. كنجيب الحوايج من الشمال وكنبيعهم في الدار البيضاء. الراجل مات ليا وخلى لي 5 ديال الدراري. ايوا الزمان صعيب، شنو نقول لك؟ وطرفه الخبز ماشي ساهل باش تجيبيه في هذا الزمان. ودابا الا جبتي طرفه الخبز باش دوزيها هو عندك، ها الكاشير ها الفرماج ها الشوكولات. سعيد زعما راني كاينه. زين واه انت غادي خفتي منا، تلاقينا معنا نتلاقوا معنا. لا لا عافاك الله يجازيك بخير. لالا حضوا لي هذا الصك معاكم، نجيب غير واحد التعبئه ونجي. واخا لالا يا سيري. ويلي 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 هادي شتا مشات وخلات صاكها هنا. واش انت حمقى؟ بغات تمشي وهي خلا صاك عامر بالسلعه. السلام عليكم. وعليكم السلام. بطاقة التعريف الوطنية ديالكم. صحيح شكون هذا؟ انا ما سمعتيش قال لك بطاقة التعريف الوطنية، هادو البوليس. اش بغاو؟ انا la carte. هاكا صحيت. هاكا خويا استاذ. غادي تمشيو معنا؟ فين غنمشيو معاهم؟ لدار الضياف. قول لهم راه حنا كنعاينو ال train. قول لي الشركة شي بس ما كاين. جاتنا واحد المكالمة باللي كتهربوا السلعة، وها هو الدليل قدامكم. ويلي سعيد، مشينا فيها سعيد. لا ما سعيد، الصف ديال واحد المراة حامله، كانت حامله ودابا راه مشات تقدى شي حاجة، يمكن مشات تتعبأ ولا شي حاجة. تعبأ منين تجيب شي سلعه اخرى دريس طاشيهم. شنو هي طاشيهم؟ هي ربطهم. ويلي اللي تربطنا خويا، راه حنا راه هي المراة مولات السكن، شفتوها؟ انا سيدي سمحوا لنا. ويلي نوض اخويا نوض، نوض سعيد نمشيو بحالنا. لا ديري انت سر، واش الشفوط في الساك حلي. لا صافي شبعت. تسدد لك الشهية. نوض نوض قعدت. هادي ما تنساي تعاودي لامك الا دورتي لها التليفون. نوض قعد قالك. السلام عليكم. وعليكم السلام. راك غاية مليح؟ واش تبغي انت ابن عمي؟ واش هاد التاكسيات ديال السعيديه يا ابن عمي؟ سعيد بن عمك كتعرفو؟ لا فوجده هكا تيهضروا شي بن عم شي هكاك. ما غاش تلقاو التاكسيات اللي يديكم للسعيديه. واش المعمول؟ خاصكم تباتوا حتى للصباح وروحوا. نباتوا هنا في التاكسي؟ في l'hôtel. في l'hôtel واخا. لا نتشاور مع مدام. قال لك لا خصنا نباتو هنا حين التاكسيات ديال السعيديه تقاداو. ويلي غنباتو في الزنقة؟ لا شنو قالك بغينا نباتو في الزنقة، بغينا نباتو في l'hôtel. هكاك. وبلاتي بلاتي شويتي نعيط على امي تعطيني التليفون ديال الشومه. شكون هذا الشومه ثاني؟ الشومه جارتنا، على ماشي عند اخوها هنا في وجده. صافي حنا عند اخوها في وجده هنا ونجيو نريبو عليه بحال الردم. طلعي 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 بنت عمي، طلعي طلعي. بسم الله. مرحبا بكم في وجده. رايحين تخيموا في السعيديه ولا؟ لا راجلي سعيد راه ولا مدير في السعيديه. على عقوبه ليك من شوفور ديال التاكسي لشوفور ديال الماشينه. الله يجازيك بخير. قريبه من هنايا. السلام عليكم خويا، التاكسي ديال السعيديه. شكرا شكرا. هذيك الثالثة اليوم تزع عليهم كلهم، ما خلينا train، ما خلينا طاكسي صغير، ما خلينا طاكسي كبير، بقى الطوبيس. انت مزوقه فيا، عافاك ديني معاك ديني معاك، جربي السفر شوفي كيف داير. السلام عليكم. السلام عليكم. السعيديه خويا. ايه السعيديه. نعم غادي. روح يا سيدي. شكرا شكرا. بسم الله. سعيديه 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 سعيديه. واه سعيديه. لا واه راني جاية في طاكسي. ايوا خسرت لي l'auto وخليتها تعدل في وجده. واه قول لي بعدا واش درتوا لي في قضية الجوق؟ سعيديه. واه ايوا مزيان، ياك بعدا قلتوا ليهم غدوه العرس وال traiteur جا شاف البلاصة شافها. ايوا مزيان، يلا هاني جاية، يلا سلام. سعيديه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. برزي اختي هادشي ديال العرس فيه غير صداع الراس وصافي. سعيديه. اي والله يكمل عليك بالخير، غادي تزوجي. احلا راه بنتي اللي غتزوج. الله يكمل بخير. والعريس خدام في السعيديه؟ لا سيدي، هو من غردايه. غردايه؟ سعيد، كاينه في المغرب شي مدينة سميتها غردايه؟ لا، العريس من الجزائر، زعما جزائري. من هضرتكم باين ليا مراكش. واش جيتو ديروا في السعيديه؟ راجلي سعيد غادي يولي مدير عندكم هنا في السعيديه. مدير؟ تبارك الله. ولا لا، انا غنعرض عليكم تجيو تحضروا معايا في العرس. هو مدام في الحقيقة اللي بغيت تفهمي مني انا غير سعيد، غادي نجيو ان شاء الله للعرس وغادي نجيبو معنا ال cadeau. شنو زين؟ علاش الشيطان؟ سعيد، ياك غادي نسكنوا في السعيديه؟ إيه؟ وخلينا نديروا معارف. الله يهديك زين، باش بينا بين شي معارف. اشريف، واش ما غتسربيناش؟ خلاص احنا مقلقين، الله يخليك. باقي ثلاث بلايص غير نعمرهم ونمشيو. وقولوا لي بعدا، وفين غادي تجلسوا في السعيديه؟ دابا يا بنت مدام باقي ما عرفناش فين غادي ننزلوا. ايوا كون كان السي سعيد، انا غادي نشوف لكم واحد l'hôtel غايه. ايوا انت مدير وخاصك تكون في احسن اوتيل. اكيد اكيد، هادشي اللي بغيت وجه الشرع. شنو سعيد، ما نكبرش بيك. مزيان. اشريف، غسر بينا خلاص، انا غنخلص لك هاد جوج بلايص. ايوا والبلاصه الثالثة؟ البلاصة الثالثة انا غادي نقول للسيدة اللي عندها العرس تخلصها. واخا سيدي. يلا. يلا يلا. ياك لاباس ابن عمي؟ اللوطو سخنت، خصني نزيد لها شوية الماء ونتسناوها حتى تبرد شي شوية. هودو هودو بعداك، طبوا شي دوره في بنيدرا، شوفوا السوق ديالها وحوسوا شي شوية. شكرا. مدام، نزيد تجيبي معنا شي دويره؟ لا لا سي سعيد، غير سيروا نتوما، انا يعني نعيط في التليفون ناول شوية على العرس. صح. يلا صحة والراحة، نهار باين. الو، ايوا راه الطوموبيل عاوتاني خسرات. ما فهمتش هاد النهار هذا المعكس. هذا تبارك الله. شوفي اتاي موجود. ها الخير ديال سيدي. مرحبا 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 مرحبا، خذي اللي بغيتي، راها ما لا نشوف. وحتى الدواء كنبيعوه. ياه، كتبيع الكوامل وحتى الدواء، وهذا الشيء كله هو جاي من لهيه. ماشي من هيه، وحتى البناوات خاصكم راه موجودين. شنو هما؟ البناوات خاصكم راه موجودين. البنوات زين، ناخذ شي 6 بنوات نديهم لماما. وعلاش؟ باش الا بغات تصبن الجفنه ما باقيش حطها تحت على البنوات. سعيد، ويلي ويلي ويلي، نسينا مول الطاكسي. ايه دابا نعاودو نرجعو لناس باش نديو شي جوج بنوات. ويلي اش غنديرو بهم؟ زيد زيدو سكوت، راه الطاكسي مشى علينا. يلا سيدي، الطوموبيل راه موجودة. ايوا على سلامتك. يلا. راكي غاية مليحة. ها. مدام هاد لوطيل بزاف علينا، بغينا حنا شي اوتيل على قد الحال. سي سعيد والله تدخلتوا ليا الخاطري وانا تشهيت لكم اسيدي هاد لوطيل. ايه انت تشهيتي لنا هاد لوطيل، ولكن حنا ما تشهيناش نخلصوا هاد لوطيل. اسيدي الخلاص على حسابي، وزيدون مول لوطيل راه كان صاحب راجلي الله يرحمه. سعيد صافي بلا ما تعقد الامور، حنا غادي نتبرعوا والمراة مسكينه غادي تخلص علينا، ولا جيتي لمراكش حنا نتهلاو فيك. الله يحفظك. واخا دابا نشوفوا. يلا زيدوا معايا، يلا زيد تفضل. هانتوما جلسوا تفضلوا على ما نشوف الاستقبال، نوسع عليكم وليت نعرف رقم الغرفة. واخا الغرفة؟ واخا مدام. سمعتي قالت رقم الغرفة. يمكن بتهرب لك بالراجل. الا راجل؟ سعيد راجلك. نتوما يا الرجال ديما كتفهموا شي حاجة ماشي هي هذيك. زيد قدامي زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. بطاقة التعريف الوطنية الا سمحتوا. واخا سيدي هاك. عطيها المفتاح عافاك. شكرا سيدي. وال bagage ديالنا؟ حنا غادي نتكلفوا به. سي سعيد. نعم. شكرا. غير راني مشطونه كون قعدت معاكم. شكرا. سمحوا لي. سلامه. يلا حبيبتي يلا. الله لكم الراحة. الله يرحم الوالدين. شكرا. ظريفة سعيد. ظريفة هي حتى الخلاص وهي تبان واش ظريفة ولا واعرة. شوفي نجيبو شي دوره في هاد لوطيل بان ليا مدخان. انا عجبني في الدخلة. زيد حتى فيه حتى la piscine. لازم البحر لا تيبان لك شتيه. راه شتي تبارك الله. شي ولك سعيد دابا راه لوطيل شو شحال كبير وزوين، ولكن بان ليا خاوي كاع ما فيه. بزاف دروك هما في الصيف ملي يسخن الحال والله ما تلقاي بلاصتك. شو هاد la piscine شحال زوين، عرفتي ملي نرحلوا لهنايا نبقاو نجيبو الدراري يعوموا فيه. جيبوني انت داك باك يخيم هنا كاع. ديك المرة امين توحشتو مساعد. وهيلي يومين هادي وتوحشتيهم. زين خصنا نسربيو روسنا، نخرجوا نشوفوا فين كاينه الدار الضريبة ونشوفوا السكن اللي بيعطيونا والمدرسة فاش بينا نقريو الدراري ونجيبوا شي دوره في المدينة. واخا. الو السلام عليكم. نعم سيدي. لا صافي احنا جايين. نعم احنا جايين. شكرا. سعيد داير مع شي حد؟ لا الناس تم لوطيل قال لك واش يجيبوا لنا الغدا، قال لهم احنا جايين. يلا يلا. يا حبيبي. زعما هاد الضريبة واش بغينا نلقاوها هنا؟ غادي نلقاوها، خصنا نقلبو. واحد السيد نسول. اجي اخويا اسمع الله يجزيك بخير، بغيت نسولك. تفضل. بغيت اخويا فين جات دار الضريبة هنا عافاك؟ دار الضريبة؟ دار الضريبة يا ابن عمي ما كايناش في السعيديه هنا كاع. لا زعما انا شاري في الشوارع جات يعطيك الستر. دار الضريبة ما كايناش في السعيديه كاع هنا. ما كايناش في السعيديه، هي الناس ما تيخلصوش الضريبة. لا تيخلصوا. يوم اللي كيخلصوا فين كيخلصوها؟ تيخلصوها في دار الضريبة في حفير. حفير؟ لكن انا دري الشوش قال لي راه في السعيديه. وهذا المدير ديال دار الضريبة اللي كاين في حفير فين تيسكن؟ تيسكن هنا في السعيديه. ولكن علاش تسول انت على دار الضريبة؟ حيت انا غادي نخدم هنا في دار الضريبة، انا هو المدير الجديد. مشرفين. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو داك الجديد؟ شتي كيفاش خنزر فينا؟ شتي يمكن هذا سالت على دار الضريبة. دابا سي علاش غادي نديرو؟ غادي نمشيو لدار الضريبة اللي كاينه تحت ياك علاش جينا؟ هذيك اللي دزنا عليها. اييه. يلاه يلاه ناخذ شي طاكسي. طاكسي وقضية اخرى. يمكن هي هذه. هي جبت نعت وتتبان كبيرة مخيرة. الله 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 الله، شوف براس الموتور جابها الله بلا ما نبدا ندفع فيه. مالك انت تاكلك فمك ولا؟ سعيد راك انت غتولي هو الكبير هنا، انت اللي غادي تولي كتحكم. كيفاش تنحكم؟ واش انا في دار الضريبة ولا في محكمة الاستئناف؟ وانا غنبقى نجي عندك، ملي غادي نكون جاية كلشي غادي نعلمو. انا غادي نقدم استقالتي. اجي قال لك تقدم استقالتك، حنا عاد جينا. اجي اللي ويلي بلاتي. اجي. سعيد سعيد باينة غادي تكون زوينة حتى من الداخل. يلا يلا ندخلوا نشوفوا البيرو، البيرو ديال المدير. غادي نحيد هذا الحيط وهذا الاخر اقطع. السلام عليكم. كي راك غاية مليح؟ الحمد لله سيدي. كاين شي ما نقضيو؟ لا لا حنا غير تنتفرجوا صافي. كنتفرجوا، عندنا la foire هنايا. انت كتحوش على الزكا. اسير اسيدي عطينا باتساع الادارة نبلع اليوم. ناري يا الزغبي قفرتيها، واش ما عرفتيش بحال كتهضر؟ مع من بالسلامة، بشر بحالي بحالو. لا ماشي بحالك بحالو، هذا راه هو المدير. ايوا اسمحي لي، ما عندوش فصالة مدير. oui زين يلاه يفحك قبل ما نصدقوا مع هذا في شي طاب وشي مطب. واخا دابا تشوف سعيد غير تبدا، هذا هو الاول جري عليه. يا بنتي الله يفحك دابا يجري عندنا حنا دروكا. حكيم مصطفى اجي قلع عليا واحد الحمقى منا. حمقى؟ شوف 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 خلي حكيم ومصطفى خليهم tranquilles ما ديرونجيهمش، حنا غادي نمشيو. زينب واش انت بدات تخاصميني مع الناس كاع مازال ما بدينا الخدمة كتحوصي على الزكا؟ زيدي قدامي تكركبي. راك غاية مليح؟ الحمد لله. ما كانش عليك تسامح ليا سعيد، غادي تدسر عليك الموظف وغتحصل من بعد. وزينب انا جيت بلا صفة رسمية الله يهديك. واه ولكن انت عقلي عليه، راه كي غادي نبدا الخدمة غادي نبدا بوالديه هو الاول. جرى علينا من الباب. هو تيدير خدمته. المهم عجبتك الادارة فين غادي نخدم، حنا غادي نعيشوا هنا بخير وعلى خير. حياني يا سعيد راه غنتوحش الحومه والجيران. توحشي النميمة والهضره الخاويه. ولكن اش نقول لك دابا يكون الكرا غالي هنا في السعيديه. الكرا؟ هل انا غادي نكري؟ انا عمرك شتي شي مدير تيكري؟ لا انا غادي يعطيني دار، ماشي غير دار، غادي يعطيني فيلا وبالكراج فين نحط فيها الموتور. الموتور؟ اييه. ويلي يا ويلي واش عمرك شتي شي مدير كيسوق الموتور؟ ملي يعطيوك الفيلا خرج عينك وقول لهم يعطيوك الطوموبيل ديال ال service بال chauffeur. ان شاء الله ان شاء الله. شتي هذاك الجبل راه هو هذوك هما الحدود ما بين المغرب والجزائر. هذيك راه الجزائر. وان شاء الله انا نخدموا هنايا غادي ندير لك واحد ال week-end نمشيو لوهران نشوفوا الشاب خالد. تعجبني. سعيد هذا هو الحراوي في با. هو هذا. واش باك بعدا تيعرف يعوم ولا غير؟ ما تيعرف يعوم لا والو، كذب عليك وحق الله العظيم. المهم انا غادي نشري ليه شي cadeau شي شورت وكي شريت لامك الزعافه. الشورت؟ واش غادي يدير بالشورت؟ غادي يعوم به جمع الفلا. سعيد في الحقيقة بغيت نبرد رجليا. ايه راي راي. ويضربوني سبعة الموجات باش يحيد منك السحر. ها شت حيت انت تبعك الديال. ماشي معايا حسن معايا. اجي اجي سير. ها واحد ها جوج. تبارك الله الخير هنا. السلعة كلها كاينه تبارك الله. تبارك الله المعلم الله يسهل بخير. تبارك الله. شوف سعيد دابا الشيفور ديالنا غيبقى يجيبني نتقدرها. لا غادي ياخذها من هنا. سعيد السوق حنا شفناه غزال تبارك الله. دابا خاصنا نمشيو نشوفوا المدرسة ديال الدراري فين غادي نقيدوهم. يعطيك الستر سعيد شوف شي مدرسه قريبه للدار. نشوفوا شي commissariat وجامع و pharmacien. يلا روحي روحي نمشي نشربوا شي قهوة. راسي راه بغيت يدرس. روحي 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 روحي. زين شفت هاد القهوة ما تيجلسوا فيها غير الناس المهمين، وراه قالوا لي الفيلا ديال المدير ديال دار الضريبة راه قريبه لهاد القهوة. كي داير؟ راك غاية مليح. قول يا خاي، هاد القهوة تيجلسوا فيها غير الناس المهمين ياك؟ لا، كيجلسوا غير السماسريه هنا. ولي سعيد، حنا اش غنديروا بالسماسريه اسيدي؟ حنا راه غادي نسكنوا في الفيلا ديال الخدمه. ولكن السماسريه كيسمسروا في كل شيء، اللي بغيتيها يجيبوها لك، ثلاجات، تلفازات، machine à laver، وكل شيء بالهي. سعيد، كيفاش كلشي من الهيه؟ زعما كلشي من الخارج وباش يريبوا الاقتصاد ديال البلاد. قول لي، هاد الليمون حتى هو من الهيه؟ لا، هذا ديال هنا. نقدم لك راسي. شرفي. انا سعيد، مدير ديال دار الضريبة الجديد فحفير. قول لي، السي ابراهيم فين جلقوه؟ شكون سي ابراهيم؟ مدير القديم. ايوا السي ابراهيم غادي يطلب زهرو. سعيد، سولو سولو واش عمرو دخل الفيلا ديال هاد السي ابراهيم، بغيت نشوفها كي دايرة من الداخل. راني خدمت سرباي في دارو، في الدار ديال ولدو، عنده فيلا كبيرة وفيها جرده و la piscine. سعيد، زيد لي زيد لي في ال pourboire، فرحني. سيري عندك ما دير، اما الا قابلتي هادي غتبقى بلا شغل بلا مشغله. سير سير، الله يرضي عليك، سير. مهلك كري ال pourboire. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يخليك، ديك السيدة اللي جابتنا لوطيل ما سولاتش فينا. رقم الغرفة؟ 120. 120. سي سعيد جات وسولت فيكم، قالت لكم هاد العراضه هذه. سبحان الله العظيم، قلت انا غادي تنساها، ساعة دارت الصواب، حتى حنا غادي نديرو الصواب ونعتذروا ليها. كيفاش غنعتذروا ليها؟ ما غنمشيوش يا سعيد. واش مرة تلاقيت معاها في التاكسي وعندها عرس ديال بنتها ونمشي حنا نحضروا العرس صافي؟ عافاك، خلينا نمشيو نفوجوا. يا عندك الحق، جينا نحضروا نشوفوا هذا العرس ديال السعيديه كيف داير. وال cadeau؟ cadeau حتى البيت ونتفاهموا عليه. ولكن اجي، نسيت كاع ما سولت داك السيد اللي في لوطيل. واش خلصت هذيك المراة ولا لا؟ شدي. هاني جاي. ندخل البيت نعينك. تسنيني، هاني جاي. واخا. تهلا. لا لا، شتو كافي، شتو كافي. لا لا لا، ما كتشوفيش. سمحي لي، pardon، excusez-moi، راه je vous ai pas vue، pardon، سمحي لي لالا. كيفاش ما شتينيش؟ واش انت ريبتي ليا كتفي وكتقولي ما شتينيش؟ شوفي لالا، راه الا كنتي بنت الناس راه je vous ai demandé pardon، قلنا لك سمحي لي. شنو بغيتي دابا؟ واش بغيتي دروك؟ بنت الناس؟ زعما شنو، انا ماشي بنت الناس؟ شوف، راه حشمتي على وجه الدراري الصغار، ما والله تنوريك مرت من انا راجل راه موظف كبير، وقولي راه عمري بها فمك. ايوا ياك لاباس؟ انت كتشوف دخلت فيا تريبت ليا كتفي وزيدها بالفهامات. سير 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 سير. مدام سمحي لنا، راه ما تديش عليها شوية، راه فيها الاعصاب وداك الشيء، راه السيدة شوية. ايوا ما كاين باس، لكن هاك ماشي مشكلة، غير هو وكملتها وجملتها، قالت لك راجلي موظف كبير. لا، هو ماشي كبير بزاف، شوية. انا راجلي راه مدير دار الضريبة في مراكش، حنا راك تالي متواضعين، ما كنقول راه بنت فلانه بنت فلان، الحمد لله on est modestes. راجلك فين خدام؟ راجلي مدير الضريبة بمراكش. سمح لنا، تفضلي تفضلي. الله يعاون سيدي. تفضلي خوك بابا. نعم. الله يحضر في قضاء. اويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ياك ما جبتي لها سميتي؟ غتنعرف ملي كتكشكشي، جيبيها فم وقول. ونقول لها اللي بغيت نقول، فاش كتهمنا كاع؟ صافي كنا وكنتو سرنا وسرتو، وزيدو راك طلعتي grade وترقيتي. صافي غير ترقيت نتخاصموا مع الناس كلهم. ها الله ينعل اللي يخلي بلاصتو نقية. وشنو بغيتي ندير سعيد؟ ما تمشيش تعتذري ليها وما تجبديش سميتي. بالي حياها وصل يديها رجليها. زين، انا غادي نشري لك ال cadeau اللي بغيتي دير العرس. ها نمشي نعتذر لها، حتى هي مرة مزيانه ولا عمرها ضاع. يلا هو الاول. ديريه بالحرف، ما تزيدي ما تنقصي. صافي هنا. Oui. Oui. Bonsoir. مساء الخير. الله يخليك، عيطي لي على مرت المدير ديال دار الضريبة مراكش. انا هي انا. سبحان الله العظيم، تبدلتي عليا بهذا الماسك اللي درتي. زين برهبات تعتذر لك على داكشي اللي وقع. ما كان مشكل، c'est déjà oublié، نسيت كلشي، ما كان حتى شي اشكال. لا لا، تبغى تعتذر لك باش تسرح من. لا والله غير سمحي لي لاله، الله يعطيك الصبر، ما ديرهاش مني قلة الصواب، راه انا اللي كنت واقفة وانت جيتي دخلتي فيا، سمحي لي. ضحكتيني الله يعطيك الخير، واخا ما قدرتش نضحك الماسك على وجهي. سمحي لي اختي. ماشي مشكل، غتخسري الماسك، ما كان باس. راه c'est déjà oublié جوزي، صافي ما كاين حتى شي باس. الا خسر الماسك نعاودو نصاوبو ماسك اخر، ياك غير الخير مطحون هذاك. انت شنو كتجيها؟ انت هو راجلها المدفع؟ لا لا، انا ولد خالتها، سميتي فريد. تبارك الله عليكم، je souhaite une bonne soirée. الله يعاونك. تبارك الله عليك، الله يحفظك، تبارك الله عليك. شتي زين هذاك الشيء ديال الماسك تيصاوبو بالخير في شكال. هذا ماشي خيار، هذه الحلبة بالبيض و l'avocat. زيد قدامي. سبحان الله العظيم، شحال عز عليكم العيالات، داز في الخبز وجاكم هذاك الشيء. زيد انا بنت خالتي فينا. اجمعنا كريم. مساء الخير. سي سعيد، لاباس؟ بخير؟ كي داير؟ الحمد لله. هيا لا زينب. هيا في البيت، هيا دابا تجي. ايوا سي سعيد، انا اليوم جيتك بغيتك باش توقف معايا. مرحبا. ايوا ها انت كتشوف، نهار اللي مات ليا الراجل وانا وحدانية، ما حيلتي للعرس، ما حيلتي للجوق، ما حيلتي للعراضه، وحتى البنيته الوحيدة اللي عندي هي غتزوج وتخليني، وانا محتاجه لشي حد يوقف معايا حسن ما يخسر ليا العرس. قول لي، واش العريس هرب؟ لا حا، راه غير الجوق باقي ما جاش. ولاش بغا يجي الجوق من دروك؟ ياك العرس كاين في الليل. ايوا سيدي العريس قال لك خاصو هاد الجوق يجي يغني ليه واحد الغنايه، سميتو ماشي غير واحد ودرت مرا. كنسمع به داك ديال يا خويا ويا بن عمي ويا بن قادي، ماشي غير جي وقول درت مرا. لا زينب. يا لاباس. لاباس، لاباس، الحمد لله. صافي وصلنا للغنوم. دابا انا بغيتك توقف معايا، العرس غيخسر ليا السي سعيد. نوقفوا معاك لاله. واش دابا حنا خصنا نمشيو حتى للجزائر باش نجيبوا هاد الجوق؟ لا، انا غير بغيتكم توقفوا معايا حتى يتحل هاد المشكل. وانت كتشوف تاع عائلة العريس هذه 3 ايام وهما في الطريق، قبضوا الطريق اسيدي من المغنية الجزائر العاصمة، الكازا، الوجده، وعاد غيجيو للسعيديه. نعاونوك لاله، نعاونوك. لا نوقفوا معاها، ضروري نوقفوا معاها. يرحم الوالدين. شكرا، الله يرتاح لي دابا. السلام عليكم. مالهم حابسين الطريق هادشي باش ما كاين؟ الناس يصوروا تاع بالله، راهم يصوروا. تيصوروا ولا شي حاجة؟ تيصوروا شي حاجة. تيصوروا شي فيلم. في السعيديه. رشيد. السي رشيد، السي رشيد، صافية صافية، شد شد شد. خويا تيتانيك، تيتانيك ديال المغرب. لا déjà خويا تيتانيك في المغرب. سي رشيد، اجي تشربوا معنا شي قهوه، والله تشربوا معنا شي قهوه بالله. يلا يلا سي رشيد. شربوا معنا شي قهوه، شربوا معنا شي قهوه. ونعيمه. سي رشيد. يلا شكرا. الله يخليكم. المكياج عافاك. نعيمه نعيمه. الله يحفظكم. شتي شحال زوينة في الواقع. مزيانه. ممثل تكون معاك. المرا باينة لاباس عليها. شفت بارك الله وصل عندي فين كتسكن. لا لا باين. شتي دابا جينا باش نشوفوا فين غادي نخدموا ونشوفوا المدينة كيف دايرة. رزقنا نحلوا في المشاكل ديال الناس. يا سعيد الله يهديك، راه الحباب هما اللي تيقوا بعضياتهم في الحدزه. هما جايبين الجوق من الجزائر وال traiteur غادي يكون من تونس. اجيو من كيف منين غيجيبوها؟ من موريتانيا. ياه. مرحبا ونهار كبير هذا. كنقدم لكم بنتي رانيا والعريس مولود. سي مولود الله يكمل بخير. الله يودي الله يكمل عليكم بالخير، الله يفرحكم. هذا هو السي سعيد اللي غادي يمشي معاك للحداده. فين؟ الحداده الغاو الجوق. ولا زينب غتبقى معانا حتى ترجعوا ان شاء الله. قول لي هاد الجوق اللي بغا يجي من الجزائر كيعرف يغني داك ال disque ديال اش داني لاش مشيت؟ غاية يعرف يغنيها. بحال اللي قلت لك السي سعيد المرحوم خلى ليا بزاف ديال الاملاك من بنايات وعقارات، وانا دروك عييت وما رانيش عارفه شكون اللي غادي يعاونني في هذا الشيء كلشي. ايوا كنقلب على شي ولد الناس اللي يعاونني على دوير الزمان ايوا ويهز عليا الحمل. يلا نروحوا للحداده. واخا سعيد عندك تنسى ال cadeau ما تجيبوش. غادي نجيبو لك من الحداده. واخا يلا بسلامه. الله يديكم على خير. كويسة زين. يلا لالا تبارك الله على العزبة. الله يكمل عليك بنتي بالخير. غزاله تبارك الله. الله يفرحك بنتي. ولا الزميلين. نعم السي سعيد. ياك انت من الجزائر وديك الساعة تزوج شي عروسه من الجزائر. مكتاب السي سعيد الحب ما يشاورش. هاكا تتقولوا بانه هو المغاربة ما كيتحملوش مع الجزائريين. داكشي politique خويا، المغاربة خوتنا وحنا خوتهم وغاية. ياك ابن عمي. راك مليح خويا سعيد. مليح. c'est bon خويا. الله يعطيك الصحة. C'est bon وصلنا les frontières خويا. عندك ال frontières يا زين. روح نوريك البلاد السي سعيد. راكم دايرين. بخير راكم مزيانين. كاين شي شتا كاين شي برد. راهم لاباس هانيين. كلشي لاباس. انا اليهود هكاك. راكم دايرين. وهذاك هو الجوق راه هو. راه واحد الشجرة شفتو. شفتو كاع ما عنده الدربوكه. حنا كاع ما عندنا الدربوكه. هذاك راه سميتو القلال راه هو كان في الاول. لهنا لهنا. ما يحكموش، يخافوا. مرحبا مرحبا. كي داير يحيى؟ ايوا يهزو دوزانهم فوق كتافهم وخمسة دقايق يقطع الواد هما هنا. دروك ندبروا لهم شي واحد يفوتهم، comme ça le problème réglé. غير تنشطونا شوية. مرحبا مرحبا خويا، نشطوك. الجديد خويا ميلود، الاغنية اللي وصيتكم عليها عارفينها. يا بن سيدي ويا خويا عييت مقاني وماشي غير واحد وقول درت امراة. يحفظك خويا، هذه هي اللي راني باغيها. حافظك. رانيا شحال باش تعرفها؟ هذه عامين. تبارك الله. مزيان. السلام عليكم. السلام. هذا سميتو الروكر، كيحرق الناس اسبانيا. تفضل تفضل. غادي تحرقوا بجوج؟ لا، واحد الجوق. شحال بيهم؟ 7. 7 مليون الواحد. شحال؟ مليون الواحد. غير من الجزائر لهنا. ايوا قول لي bricole. شنو هي؟ 2 ملايين حسبهم قدام كيغنيو. Aller-retour. متفقين. واشرب معنا شي حاجة. ما نجمش ندير الخدمة. Groupe واحد طاشمان تاع les Africains غادي نديهم لجبل الطر، واحد 3 لاس بالماس، وجوج نسقدهم لتركيا، عاد نمشي نجيب لكم الامانة ديالكم. واه يا ابن عمي راك غاية محرك. ها ça marche. راه حنا نزعقوا ولا الخدمة دي خدمة هي هذه، خدمتنا صعيبة صعيبة بزاف. شوف انا غير منين تجيب لي الجوق مول الدربوكه عندك تحل الدربوكه في الماء. ياك السي سعيد قلت لك القلال ماشي الدربوكه. لا ما تخممش، نضربها على حسابي. يلا اشرب معنا شي حاجة. يلا يهديك، واش انا من الصباح وانا نقول لك لاس بالماس وتركيا وهادي وتقول لي واش تشرب؟ هاد الخدمة ما نقدرش. واخا يلا شي وراك يدير معنا شي حاجة. ومن شي avocat. Garçon واحد l'avocat عافاك. مرحبا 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 بكم مرحبا بكم. هذا السي عزيز قاضي ومراته محاميه. زارتنا بركة. اهلا وسهلا. اهلا اهلا، لاباس؟ لا خير. هذا السي البشير commissaire، مراته مهندسه. مرحبا السي البشير. الله يحفظكم السي البشير. مرحبا. مرحبا. كنت فاضي بيهم الطليان. ويلي. يلا تفضل الشريف. زيد زيد. زيدي. انا مرتاح كون كون كمرة. شكرا. كون كمرة بنتي. يلا نمشي. يلا بسلامة. سلامة بنيتي، الله يثبت لك الغرس. سلامة حبيبتي، سلامة. تهلاو في بلادكم، تهلاو في راسكم. سلامة. سلامة حبيبة ديالي. سلامة. زين يلا نمشيو. عافاك يا سعيد، خلينا غير تندوزو 3 ايام. غنمشي نجيبو الورقة ديال الانتقال ونجيبو الدراري ونقعدو كاع هنا حتى 3 شهور. سي سعيد ياك انت غادي تمشي وترجع وخلي معايا لا زينب. عافاك يا سعيد، نيت ما تخلصش فلوس المركب ديال الرجوع. واخا، المهم انا غادي نمشي وما تخرجيش بوحدك. لا لا لا، كون هاني. الله يكمل بخير على البنية يا ربي، امين. الله يكمل على بخير، امين. بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. سعيد، على سلامتكم. الله يسلم نسيبتي العزيزة. كيف جاتكم السعيدية؟ لا غير عويناتك غاية. وفين بنتي زينب؟ راهي تما في السعيدية، مليحة راه مليحة. سعيد، اش وقع لبنتي؟ ولا ندير صباعي في ودنيا ونغوت؟ اش ما يوقع لبنتك؟ واه مشات للسعودية وصافي. شنو هي غرقات في البحر؟ الله يهديك، اش ما غرقات في البحر؟ ما كنت دابا انت القضية هذه غرقات في البحر ما تغرقات، ندوروا ليها حنا كاع مالنا على هادشي. يلاه ها هو التليفون كاع طافي، تقاد عليه ال charge ولا جا. الله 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 على بنتي، الله على بنتي، مشات صغيرة ما شافت ما تشوفات. الله على بنتي، الله على الكافر الدار البنت وغرقها. شنو جبتي التحية ديال الباطل غير هكاك؟ الله يهديك. الو شكون؟ زين بخير. شوفي بغيت ندوز لك امك. قلت لك لاله راه بديتك حتى للسعيده باش نغرق في البحر. هيا ندوز لك. هاي. الو بنتي زينب، ياك انت ياك زينب ياك؟ ايه انا مهمتك حبيبه. هي لاباس عليك بنيتي؟ ايه الله يرضي عليك بنيتي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. ها سعيد ها هو ندوزو لك. وليدي سمح لي يا وليدي، راه من حقي نخاف على بنتي. ايه من حقك تخافي على بنتك، ولكن ماشي من حقك باش تطيحي هي انا البطل. ايوا يمكن ندخل نحط هذا ال sac ونتسرح شوية، راه نمشي للخدمة. ايه يا وليدي مرحبا بك، وين دخل مرحبا. الله يرضي عليك دخل. سي دريس، سي سعيد. اهلا اهلا وسهلا. بخير. دابا انا غادي نسيد المدير داكشي ديال الترقية، داكشي ديال هي الخبيرة في بلاصتها. لا ما عندي ما نتسالك. السعيديه ولا بلاش غيرها ما يحلاش. انا سي دريس خذ هاد الحليوه فرقها على الاخوان اللي خدامين هنايا. والمناضه؟ المناضه من بعد كنعاود نرجع. شوف وراه كاين ديك الحليوه اللي باتشيط ديال الوليدات. انا دخلت عند السيد المدير. تفضل. مساء الخير السيد المدير المحترم. اهلا سي سعيد، تفضل. شكرا. يلا لقيتني غادي نصيفط عليك. مرحبا نعمس. ايوا سيدي كان عندك الترقية نعمس والانتقال ياك؟ بلاوات دغيا وصلوها لك. ونعمس راه مشيت حتى للمكان في بيت نخدم ودرت واحد الشويفه. مزيان، دابا انت غادي تولي رئيس قسم تماك. السعيديه نعمس ياك؟ وجاب سعيديه الهضرة. غادي تكون رئيس قسم في الفرعية اللي حلينا في السعادة في مراكش. كيفاش؟ وراه عندك الطوموبيله ديال ال service تاعي. وزين بن عمس؟ شكون زين؟ مرتي. مال مرتك؟ انت بقات تما نعمس. فين تما؟ في السعيديه. مشات دوزات عطله. عطله عمس، ودابا خصها تجي تلتحق بيا انا. واخا ماشي مشكل. غتمشي لهاد لوطيل وغادي تلقى المراتي تما كاينه وهي غتعاونها باش ترجع. ايه نعمس مرتي راه تسطحت مع مرتك، زعما راه تلاقات مع مرتك، ومرتك نعمس الله يعمرها دار. ايه وانت نعمس سيدي بغيت نمشي نلتحق بالعمل ديالي في السعيديه، زعما في السعادة نعمس. غادي تلتحق في اقرب وقت ممكن. شكرا. تفضل سي سعيد. شكرا سيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا خويا ويا ابن عمي ويا ابن قادي، ماشي غير جي وقول درت مرا. يا زينب لاباس؟ لاباس لاباس الحمد لله. صافي وصلنا للغنى. ايوا كنقلب على شي ولد الناس اللي يعاونني على دوير الزمان ويهز عليا الحمل. يا ود الترقية يا رئيس القسم. الو bonjour لاله فايزه، اش اخبارك؟ هذا السعيد المراكشي. اي اللي كان عندكم السعيديه. ما نكذبش عليك، انا عجباتني السعيديه وحتى ماليها. قول لي باقي ال projet اللي قلتي لي باش نتعاون معاك فيه ونخدم معاك، انا باقي مستعدة، انا راه intéressée. ها هي مرحبا. الصداع لا، هذه هي شي هديه دايزه من هنايا عرفتي. شوف لا فايزه، دابا نعاود نتصل بك. يلا لا. زين بهاديك ويلي زين اش ديري اش ديري؟ سعيد جا معاك الفوق، الله يخليك ديما الفوق الفوق يا سعيد، بقى تما، انا غادي نطلع عندك ما تهبطش. ما تطلع عنديش، سيري في حالك زين، سيري في حالك، واش بغيتي تفتحي لي العرض؟ ويلي يا سعيد راني فرحانة وجاراتي فرحانين معايا، انا باغا نفرقع ديال القلب، باغا نعصر عليهم الحامض. واش انت بغيتي تخرجي عليا وتخرجي على خدمتي؟ حاجة جرى عليا مسخوط الوالدين ديال بنتكم وسيروا في حياتكم، سيروا العيالات الله يجزيكم بخير، سيروا سيروا للدار سيروا. راه خايف من العين، يلاه العيالات يلاه سيروا سعدي يا جارتي يا. مالكي مالكي علاش؟ فرحانة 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 وبزاف هادشي، واش انت بغيتي؟